شتان بين المالكين نصابا، ملك القلوب ويملكون رقابا، وملكت من هذا الغرام قليله فاستفتحا بقليله الأبواب، قلبي وعقلي والقوافي منذ أن زملتها تتصيد الكتاب. ما كان كل الصيد في جوف الفرى حتى تمعن واتري فأصاب هذا الفؤاد، أنا الذي خبأته عن مقلتيك فصادف الأهداب. علقت بين البردتين مدائحي وسواي يعلق غادة وكعابا، لا ناعس الطرف الذي بايعته في النوم كنت ولم أك السيابا، إني وما علمت منطق طائر أشدو بذكرك جيئة وذهابا. لله طبع الورد يخفي عطره ويقيم من ألوانه حجابا، حاولته فتحدرت من لا يد قطراته فضممته فانسابا، لامسته أو كدت لولا أن رأى برهانه قلبي، فعاد وتاب وصفى إناء الحب رق زجاجه حتى رأيت وما رأيت شرابا، لكن ما أنسال أو كالماء من وعلى حواشيه فشف وطاب، أرجعت فيه الطرف واسترجعته في كرتين فغاب فيه وآبا، صنعت على عين الرحيق كؤوسه فكأنما شرحت به الأسباب، ما بين منبره وموضع قبره خط الجمال لقارئيه كتابا، قرأت على يده الشعوب ولم يزل في كل سطر يشرح الآداب.